وكان قد استهزأ بأقواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيه شهرا حكيما يعانون وشهرا. ولما تم من عمله صلى الله عليه وسلم على الراجع 9 أشهر قمرية وآخر الزمان أن ينجلي عنه غدا حضر ثمه ليلة مولده آسيا ومريم في نسوة من العزيرة القدسية وأخذها المخاض وولدته صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم. سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. يا حبيب سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. يا حبيب سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. يا حبيب سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله يا حبيب سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك